نظام مراقبة المنظر الخلفي يعرض خطوط توجيه توضح مسار السيارة. يعمل هذا النظام تلقائياً عند ضبط ذراع تبديل السرعات إلى وضع الرجوع للخلف R، ويتم إلغاؤه تلقائياً عند تغيير الوضع أو عند ضغط أي زر على شاشة العرض، مع التنبيه إلى أن زوايا الكاميرا محدودة، وأن أي تأثير عليها قد يحجب أو يؤثر على الرؤية من خلالها. الكاميرا الخلفية مصممة لعرض زوايا واسعة، وبالتالي فهي غير مناسبة لقياس المسافة الفعلية. خطوط التوجيه المعروضة على الشاشة مصممة لقياس المسافة على الأسطح المستوية، وبالتالي فهي غير قادرة على قياس المسافة عند وجود أجسام بارزة في نطاقها. راعي التنبيهات الاحتياطية التالية عند استخدام نظام المساعدة على صف السيارة. تأكد أن الموقف يتسع للسيارة قبل الشروع في محاولة صفها. تراجع للخلف ببطء مع الضغط على دواسة الفرامل. أوقف نظام المساعدة على صف السيارة عند الشعور بزيادة احتمالية الاصطدام. من الضروري الانتباه للعوامل المؤثرة على النظام، مثل ظروف المرور، سطح الطريق، وحالة السيارة.